انت جديد هون؟ ايه. انا حبيبي لي 5 سنين بيجي على هي الصالة بعطي ارائي الفنية. بس الافتتاح السنة الماضية. لا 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 لا، انا خبير فني. تحس هي اللوحة الفنية بتعبر عن معاناة الأجيال السابقة من فقر وجوع؟ لا، مالي حاسس بهيك شيء ابدا. الناس العاديين معلم ما عندهم نفس نظرتنا نحن كمحنكين فن، يعني بنعطي آرائنا بعمق. انت دارس شو اساسا؟ خريج شو؟ انت خريج انو جامعة؟ Rolds and Needs International. وين هاي؟ كندا. بتحس الرسمة بتعبر عن طمع الاستعمار الأوروبي بدول الشرق الأوسط؟ لا، مالي حاسس ابدا. لأنك كلب. أنا لازم أقتني هي اللوحة الفنية وأضيفها لمجموعتي الأثرية. حبيبي، بس بتعرف انك بمدرسة؟ مدرسة؟ هاي رسمة بنتي. أنت؟ وهي؟ ابني. ابنك؟ طب ليش ملحقني؟